اختي، ان شاء الله البركة فيكم. عايشك، ان شاء الله بديك. احنا اليوم في دار احمد العمدوني، احمد اللي وفاته المنية مؤخرا واللي اثبت تقرير الطب الشرعي انه مات مقتول. خويا مات مقتول، خويا مدغور في جنبه. خويا يعرف يعوم في ال canal، ما مستحيل باش يرمي روحه ولا انتحار ولا ذي حاجة مستبعدة جملة. مستحيل خويا يعمل حاجة كيما هكايا. خويا مغدور، غدروه، مغدور خويا، غدروه صحابه. القضية كيفاش مشات؟ هي الشكوك موجودة انه انت تقول اصحابه، اما الملف القضائي وين توجه؟ ملف القضائي خويا قتل عمدا مع سابقة القصد. والمجني معناها الجاني اللي هو اخوك توفى، معناها اللي قام بالجريمة هذه وين تو؟ ماهوش معروف وين. ثم شكون موقف وثم شكون عطاه ابحاث وروح. احكي لنا على احمد. احمد خويا حنين، ما بلي مش نوصف لك. ما احمد خويا يقف مع الميت، يقف مع اللي يفرح، يقف مع اللي يصب الدالة. خويا حنين، حنين بصفة غريبة، حنين بصفة غريبة. خويا يسأل عليا، يسأل على ولادي، يطلبني بالتليفون، ما يخلينيش. خويا معوض لي امي وبابا. ما بلي باش نحكي لك، ما نوصف لكش معناه. بعد وفاة امك وابوك هو سند كان. هو السند، هو خويا الكبير، كبير ربي، هو خويا الكبير. نرجع لأطوار الجريمة، كيفاش تفقد أحمد ولا أنت على اتصال به normalement؟ احكي لنا هو يعيش مع شكون ساعة؟ هو يعيش مع خويا الصغير. بعد وفاة أمك وأبوك. بعد وفاة أمي وبابا، معناها بابا وأمي متوفين، خلونا صغار، فهمت؟ بابا من 2020 توفى وأمي من 2007، خلونا صغار، معناها كل ياسر قراب لبعضنا وياسر نحبوا بعضنا فهمت؟ خويا باللي نحكي لك ما نوصف لكش. خويا معناها يسأل برشا ويطلب ياسر، ويفرح مع اللي يفرح ويحزن مع اللي يحزن. خويا أثر فيك موت هو الخراني معناها اللي كنت تتكى عليه. هو الاخر، هو في مقام بابا، يطلبني، يسأل عليا، بس ما عيطت ما عيطتش، خذيت عيد صغارك ما خذيتش، ما فهمت؟ في مقام بابا، معناها خويا الكبير في مقام بابا. شونا بابا. كنت حكينا على يوم الوفاة كيفاش غاب أحمد، نعرفش مستانس تكلموا كل يوم، نهارتها ما كلمكش كيفاش؟ أحمد نهارتها ما كلمنيش. أحمد، جيراني يشهدوا معناها اللي هو روح لحداش، موجود لحداش، روح يغني، فرحان في الدار. من بعد ما عاود خرج، ملي عاود خرج ما عاودش رجع أحمد، تفقد من ليلة لحد أحمد. مع شكون آخر وقت؟ شكون أصحابه ولا أكثر عباد يقعد معاهم في الفترة هذيك؟ ما نعرفش وقتها، ما نعرفش، أنا déjà مانيش لنا، ما نعرفش شكون أصحابه وشكون عدوه، ما نعرفش، ما عنديش حتى فكرة، ما نعرفش. جاك الخبر أنت ماكش هنا؟ مانيش لنا، أنا مانيش لنا، أنا déjà ماشية نروح ببنتي من التحضير، جاني تليفون، معناها صدمة، معناها آخر حاجة واحد كان يتوقعها، معناها ما نتوقعهاش بعد أمي وبابا، ما نتوقعش أحمد خويا، لتوا مانيش مستوعبتها جملة، مش مستوعبتها. أحمد خويا توفى. لتوا أنا ساعات كي تصير حاجة ما يدق الباب القوي نقول أحمد جاي، أحمد جاي، ماهوش هو، حتى ما شفتهوش، حتى في الميتة ما شفتهوش. ما شفتهوش ما شفتهوش أحمد خويا، وجهه مشوه، وثلاثة أيام في الماء ما شفتهوش. حتى كي جاي نعش صندوق وخرجوه لحظة، حتى درج ما شفته، حتى وجهه ما شفتهوش. معناها شنو السبب باش يخليهم يعملوا له هكاك؟ ما نعرفش. عنده مشاكل هنا في الحومه، عنده بنتوات، عنده ما عندوش حتى مشاكل، ما عندوش حتى مشكلة، يمشي يسهر كل الشباب الكل ويروح، ما عندوش حتى مشكلة. معناها حتى كان ثم حاجة في روحه، احمد حنين يرمي روحه مع الناس الكل. وزيد كان حسب ما فهمنا انه لاهي بخوك من ذوي الاحتياجات الخاصة. يعطيك الصحة، لاهي بخوه، هو اللي قايم بيه بكل شيء، يوكل ويلبس ويشرب ويهز الحمام ويعملهم الكل، معناها اعتبار ام وابوه في الدار، ماهوش فهمت. الشيء اللي خليك انت اليوم تخلي دارك. يعطيك الصحة، هذايا الشيء اللي خلاني انا باش نخلي داري وخدمة راجلي ونخلي كل شيء ونجي نقيم بخويا ونشوف حق خويا الاخر، مانيش باش نسلم فيه للاخر نهار في عمري، مانيش باش نسلم في حق خويا. ذاك السند متاعي، ذاك بابا، ذاك امي، ذاك باللي باش نوصف لك ما نوصف لكش خويا الكبير، هذاك تاج راسي، هزوا ربي، ان شاء الله ربي يرحمه ويظهر له حقه كهو. احمد ما يستاهلش باش يموت بالطريقة البشعة اللي كنت تحكي عليها. لا لا لا، ما يستاهلش، ما يستاهلش، غدروه، خويا مغدور، ماهوش كان جا خويا طيشوه وهو حي يطلع خويا يعرف يعوم، يعرف يعوم خويا يطلع، مستحيل معناها خويا مات مقتول وقعد نهارين البرة وطيشوه في الماء، حتى الطبيب قال راهو عنده 7 سوايع في الماء، عنده 7 سوايع. قتلوه وبقى مدة وبعد بقى مدة، معناها التقرير الطب الشرعي الأولي عنده 7 سوايع في الماء، 7 سوايع كهو في الماء، معناها مقتول وكان مخبي في بلاصة أخرى وبعد معناها قتلوه تو ما نعرفش وين حطوه، في بلاصة في دار ما نعرفش وين بالضبط، ومن بعد طيشوه ليلة اللي لقاوه، معناها هي يمكن ماضي ساعة ما ساعتين هكاك. الصدمة كيفاش كانت عليك نهارتها باش جيت من سيدي بوزيد لهنا، من جندوبة أنت، من بوسالم، جيت من بوسالم لهنا، كيفاش كانت لك؟ ما نعرفش أنا كيفاش وصلت، خليت صغاري وراجلي باش يخلطوا عليا، ما نعرفش كيفاش وصلت بالحق، من نقل لنقل déjà، حتى كي هبطت وين الكنار وجاية نمشي نعمل يا ربي ان شاء الله يعرضني حد يقول لي ماهوش خوك، خالتي ماهوش هو، معناها حاجة مستحيلة، ما كنتش نستوعبها جملة، حاجة مستحيلة. شنو الطالب اليوم؟ طالبة حق خويا، حق خويا يظهر ونعرف شكون أمه، واحد يبرد شوي. شنو الحاجة اللي تبرد لك نارك اليوم؟ انت خوك والسند الوحيد فقدته. نعرف ثم حط شيء باش يبرد لي ناري، باللي باش يعملوا، باللي الإعدام، باللي الشنق، باللي ماهوش حط شيء مش يبرد لي، ماهوش باش يعوض لي خويا. اما نحب نعرف شكون، معناها شكون والسلطات معناها تاخذ لي حق خويا، حتى اعدام شنقا، المهم نبردوا شوية ونعرفوا شكون. اليوم في اطار تفشي الجريمة تحس اللي انت مطالبه انك تجري على حق خوك؟ مطالبه ننسى ولادي، ننسى راجلي، ننسى الدنيا الكل، المهم يظهر حق خويا، نعرف كيفاش مات، شكون اللي ضربه، شكون اللي عمل فيه هكاكا، شنيا عينيه زرقاء، وجهه فمه مضروب منفوخ، شنيا السبب اللي عملوا فيه هكاكا، شنيا السبب، هو حيوان ما ترضلهوش هكاكا، شنيا معناها، شنيا اللي عملهولك باش تعمل انت بالطريقة هذيك. عندك شك في عباد معينين؟ ثم شكوك، اما هما بحثوا وروحوا، مازالوا ما شدوش شكون بالضبط. الجرائم اللي صارت بعد قتل خوك نفس الاشخاص متورطين فيها؟ normalement نفس الاشخاص، نفسهم. انا شاكه معناها حاجة باش تجبد حاجة، معناها شاكه انه الحكاية هذيا الاخرانية معناها قاعدين في جلسه وتجبدش موضوع خويا هددوه معناها وعملوا له الحكاية هذيك جارنا تويكا، ان هذايا شنيا معناها الملخص. يعطيك الصحة، ان شاء الله تاخذ حقه. امين يا عايشه، ان شاء الله صوتك يوصل. امين يا ربي، ان شاء الله ربي يظهر له حقه والله، ان شاء الله ربي يصبر. عايشك عايش اختي.